اجي نشوفوا يا المشاهدين العزاز البيبيه ديال الوالده، غنشوفوا ان شاء الله شحال فقسات لينا. يلا زيدوا اخوتي، بسم الله. حتى هي bébé دجاج ولا؟ اييه. ولا غا bébé؟ لا، درت ليها واحد ربعه البيضة ديال الدجاج. بسم الله يا ربي. مازال اختي، ها. ديالها. مازال هذه ديال البطه، مازال ها واحد البيضة ديال الفلوس. تا سميرة تقدر تفوت 29 يوم، 30، 31. تقدر هكاك. لا، هذه كانت تاع على البطة الاخرى، ها جبتها. إيه، صفر صفر صفر، جبدي داك الصفر. ها يا بارك الله يا ربي. ها انتم اخوتي، ها القاطع ديال الوالده، نتمنى ان شاء الله الله يسخر ليها. سميرة. مسكينه ارسمت ما تنقبيش. لي ليها واحدة سميره، عطيها واحد كحل وخذيها الصفر. زعما عندي الصفر، عندي الصفر انا عندي هذا. هذا. هذا هذا. خلينا نعطي لامي واحد ناخذ واحد، ماشي مشكل. الا شافت امي هذا الفيديو يقول لك اييه. لا لا، غا حيدي لي سميره. وليتي كتسرقي لي ال bébé. ها انتم اخوتي، اجي هذا راه فلوس. بارك الله المشاهدين، امي فقست ليها 10 العتيقة ديال bébé، 6 مخلطين بين ال gris والبيض وربعه الكحل. فين هو الثاني؟ ولا تجي انت هنا. كيديروا بحال الزواق، تعرفي من غتشديهم. ايوا ها انتم اخوتي، ها القطيع ديالنا ان شاء الله يا ربي. يلا اخوتي، السلام عليكم ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.